الجزائري يعتبر السيارة تابعه لل corps تاعو، جزء منه. عباك مربوط بزاف بالسياره، على اجل هذيك يكون قاعد في السيارة وكان دناو ليها ينفعل بشكل جنوني. كاين بزاف اللي ينفعل، يقول لك ما دناليش. ما تقعدش عليها. لو كان يلقاك شي رفده يدخلها للدار، يدخلها للدار. تحط مقنين فوقها يقول لك لا. ايه ça fait c'est pas normal. العلاقة يولي شوف الاعتداء على السيارة هو اعتداء على الجسد تاعو. هو مطالب بالحمايه تاعها. ملكية خاصة ومتمسك بها تمسك كبير يعني. على هذيك تحب تماردي جزائري واش دير له؟ كرت له كروستو. كرر له كروسه surtout لا كانت جديده. والدراري على بالهم بالمفهوم هذا. غادي تلقى في الحومات كاين غيره، كاين حسد في الحومه، كاين طوموبيلات يطاكيهم على جال مولاهم. على بالو بلي يحرقوا له قلبه بالطريقة هذه.